مشكلة الشخير أثناء النوم طبعا المشكلة اللي بتواجه عدد كبير جدا من الناس، وأكيد بتضايقهم وبتضايق أكتر الناس اللي بتنام معاهم. لو بيناموا جنب حد طبعا بيصدعوه وبيخلوه ما يعرفش ينام أبدا. في الفيديو إن شاء الله هنقول على نصايح بسيطة وتمارين بسيطة تساعدك إن أنت تخلص المشكلة ديت إن شاء الله وتقلل منها بنسبة كبيرة جدا. أيوة تمارين، ما تستغربش، في تمارين هتساعدك إن أنت تحل المشكلة. بس في البداية طبعا لازم نقول إن لو أنت عندك أي مشكلة مثلا في المناخير أو في الزور وعندك مشكلة واضحة، طبعا لازم تروح الاول دكتور انف واذن وحنجره قبل ما تعمل اي تمارين او قبل ما تعمل اي حاجه. خلاص كده، خلينا بقى نبتدي بالحكايه وبالتمارين بتاعتنا. وفي البدايه الشخير اللي انت بتسمعه وانت نايم دوت، او اللي الناس اللي نايمه جنبيك بتسمعه وانت نايم دوت، ببساطه جدا بيكون نتيجه ان عضلات اللسان والعضلات اللي هي بتاعه الزور والعضلات اللي حوالين اللسان بيحصل فيها ارتخاء اكتر من اللي المفروض يكون، فدوت بيدي مقاومه اكتر للهواء وهو داخل او انت بتاخد نفسك بقى، فدوت اللي بيخلي فيه صوت الشخير دوت. طيب ايه بقى التمارين اللي تساعدنا ان احنا نقوي عضلات اللسان ديت ونقوي العضلات اللي حوالين منها بحيث ان احنا نقلل بقى من المشكله ديت؟ ببساطه جدا عندنا 5 تمارين بسيطه جدا. واول تمرين معانا وهو سهل جدا جدا، ان انت هتجيب طرف لسانك ده كده هنا كده وتقوم مطلعه كده فوق في السقف بتاع بقك كده اهو، وبعد كده تقوم مزحلقه ومدخله جوه اهو. يعني انت جبت الاول لسانك كده حطيته طرفه بعد اسنانك دي كده على طول، وبعد كده قمت مزحلقه كده لورا كانك بتلوليه كده لورا بس، وانت ممشيه على السقف بتاع لسانك تقوم عامل كده اهو، وتقوم راجع اهو، وتقوم راجع اهو، وتعمل الحكايه ديت لمده 20 مره، وبعد كده تريح، وبعد كده تعملها كمان مرتين، يعني 3 ادوار كل دور فيه 20 مره. تاني تمرين معانا ببساطه جدا ان انت بتلزق لسانك في سقف بقك وبعد كده بتقوم شايله تاني. انت اهوت قافل بقك، لزق لسانك كده وبعد كده تقوم سايبه كده اهو كده، تلزق لسانك كله كده في سقف بقك اهو، وبعد كده تقوم سايبه كده وتعمل الحكايه دي برضه لمده 20 مره، وبعد كده تريح وتعملها كمان مرتين، يعني 3 ادوار كل دور فيه 20 عده. تالت تمرين معانا ببساطه جدا ان انت بتحط ايدك كده وتحاول ان انت تزق كده الخد بتاعك لبره يعني، وانت بقى بتقاوم بعضلات الخد بتاعك ان انت ما تخليش صباعك يزقك كده اهو ازق كده، بقاوم الشد بتاع ايديا ده كده اهو واقوم مريح. اعمل الحكايه دي لغايه لما اعد 6 عدات اهو، 1 2 3 4 5 6 واقوم مريح، وبعد كده اقوم عامل الحكايه ديت كمان 10 مرات. ودوت كده كان تالت تمرين معانا. رابع تمرين معانا هو يعني ممكن تستصعبه شويه بس هو بسيط، ان انت ببساطه جدا هتجيب طرف لسانك وتحطه كده عند السنان اللي تحت ديت كده من ورا، وتبتدي ان انت تزق لسانك كده كانك بترجع لسانك لورا، كانك عايز تقفل حلق بقك كده ومصار الهواء ده كده اهو وتريح وتريح وتريح. بتحط طرف لسانك عند لسانك كده من ورا من جوه، وكانك بتزق لسانك كله، يعني بتزق بالطرف كده في سنانك دي كده، وبترجع الحته اللي ورا كده من لسانك انها ترجع لورا كده وتعمل كده وتزق كده وترجع لسانك كده، وتفضل فيه عدتين يعني وانت راجع كده اهو، وبعد كده تقوم مريح وتعمل الحكايه ديت 20 مره، وبعد كده تقوم عاملها كمان دورين يعني 3 ادوار كل دور فيه 20 عده. خامس واخر تمرين معانا هتستغربوا برده شويه، بس عارف حلق بقك كده، عارف اللي هو ترفع حلقك لفوق كده اللي هو تعمل كده الحته دي كده، انت رفعت حلقك، يعني انا كده الصوت اللي بيطلع دوت نتيجه ان حلقي رجع تاني اهو. الحته اللي جوه كده، عارف انت الحته اللي هي نازله دي كده ودورك من جوه كده، عارف لما تحاول ان انت ترفعه كده، انت بتحاول بقى ترفعه بس مش بترفعه بس، بترفع حلق بقك كده وتقوم عامل وتقوم مريح. انا عارف طبعا التمارين مضحكه جدا ويعني صعب ان احنا بنعملها، بس هي دي التمارين اللي هتساعدك ان انت تحل المشكله للاسف يعني، ومش مشكله هتضحك علينا بس هي دي التمارين يعني. او تقوم عامل رافع حلقك وتقول دي كده كانك بتقول حرف الايه ماشي كده، او بتقول اللي هي وجع اهو، ترفع حلقك وبعد كده تقوم مريح وتقوم عاملها تاني، ترفع حلقك وتقوم مريح. ما بتقولش وانت مش رافع حلقك، لا بترفع حلقك الاول وبعد كده بتقول ديت، وبتعملها لمده 3 عدات اهو
وتريح. تقوم رافع حلقك وتريح، وتعمل الحكايه ديت لمده 20 مره، وبعد كده تريح وتعملها كمان دورين، يعني 3 ادوار كل دور فيه 20 مره. دي كده ببساطه جدا التمارين الكوميديه، بس هي مهمه جدا جدا لحل المشكله اللي عندك ديت. وفي نصيحتين بقى. اول حاجه ما تنامش على ظهرك، لان دوت بيزود من المشكله وبيزود من الصوت اللي انت تسمعه دوت. حاول تنام على جنبك، وطبعا تنام على جنبك اليمين، لان دوت السنه والرسول قال لنا ان احنا ننام على جنبنا اليمين، فنام على جنبك اليمين. تاني حاجه ان انت لما تيجي تاكل ما تخليش ان انت بتمضغ على جنب واحد بس، لا، لو انت من الناس اللي بتاكل على جنب واحد حاول تبدل في الجنبين، يعني تاكل على الجنب اليمين شويه والجنب الشمال شويه وتشغل الناحيتين. وبس كده، دي ببساطه جدا ان شاء الله التمارين والحاجات اللي تساعدك ان انت تتخلص من صوت الشخير اللي انت بتسمعه اثناء النوم، وترحم بقى الناس اللي بتنام معاك من الازعاج اللي انت بتعملهم دوت. وبس كده. طبعا لو الفيديو عجبك واستفدت بحاجه ما تنساش تعمل لايك، ولو انت في حد بينام جنبك وبيزعجك وبيعمل الكلام دوت منشن له تحت او ابعت له الفيديو. وبس كده. طبعا ما تنساش تعمل سبسكرايب وشغل زر الجرس، واستنى فيديو جديد ان شاء الله بتمارين صحه كويسه. اشوفك المره الجايه ان شاء الله. مع السلامه.